السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين. سيدنا تنطلبوا الله ينصرو والله يعاونو والله يسر عليه والله يشافيه، راه مريض لينا، تنطلبوا مع الله الله يشافيه. حنا تنزوقوا في الله وفي المملكة وفي الاسرة العلوية يشوف حالتنا في هذا الغيث ديال وليدات المدرسه. اما حنا في عمرنا 60 سنه، هاد الطريقة ديال اليوم الاعداء تيكذبوا علينا، تيقول اليوم هاد الطريقة نصاوبوها غدا نصاوبوها، 14 خطره ولا خمسة وحنا تنصوتوا، ما كاينش اللي تينوب علينا. وكاين طريق اللي صرحوها جوج خطرات ثلاثه. حنا اليوم تنزوقوا في الله وفي الملك وفي الاسرة العلوية يجيو يشوفوا من حالتنا وحاله هاد الوليدات ديال المدرسة من الكبير والصغير. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. حنا تنطلبوا من الله ومن الحكومة ومن جلاله الملك يحل في عينه فينا بالرحمة ديالو. الله يجعل البركه، الله يخلف. شريف، تقدر تكون الدوار. الدوار ولا جطي، ولا جطي السفليه ديال سيدي فاتح. الدوار كاين ولا جطي على جوج، كاين الفوقانيه وكاين السفليه. حنا سيدي فاتح، حنا هما السفليه وكاين العليا. حنا تنزوقوا في الله وفي الملك وفي جلاله الملك يجي يشوف من حالتنا، غير المسخرين ديالو يجيو يشوفوا من هذه الحالة ديال الوليدات وديالنا حنايا. وحنا تنطلبوا من الله يصاوبوا لنا الطريق. كاين الطريق اللي تصاوب جوج خطرات من 5 سنين ل5 سنين تتصاوبوا. حنا قاعدين على الله، من تنقولوا ماش كاين، تنقولوا ما كاينش معنا في الخريطة مره. الخريطة حنا ما فيهاش، لا ما كناش حنا في الخريطة يدفعونا الحبس من الحسن ويدفعونا لشي بير نطيحوا فيه. حنا تنزوقوا في الله وفيهم، الله يرحم الوالدين. كيسبقونا حنا مع السلطة المحليه. السلطة المحلية مالها كيفاش؟ تواصلتوا معها ولا لا؟ السلطة المحلية درنا جوج مقالات ودفعناهم لهم، ما عرفنا اش داروا معانا. صيفطنا الممتاز برا وصيفطنا القايد برا حتى العامل، حنا صيفطنا له في الفاكس، ولكن هذوك باقي ما توصلوش بهم او توصلوا بهم، ما رسلوناش بهم، باقي ما ترسلوا معاه. ورئيس المجلس هو صيفطنا له. حنا تنزوقوا في الله وفيهم يشوفوا من حالة هذا الشيء اللي فينا فيه حنايا. هاك شد. السلام عليكم. هاد الناس هادو راه حنا صيفطنا برا للعامل وصيفطنا برا رئيس الجماعة ورئيس والقايد. هاد الناس كلهم صيفطوهم، ما جاوبنا حتى واحد. اللي تابع الحد كورت. الاعضاء ديال الاعضاء كاملين صيفطنا لهم، وصيفطنا للعماله وما خلينا فين، صيفطنا وزارة التجهيز والنقل وما بغى حتى واحد يجاوبنا، حتى واحد ما بغى يعطينا حق من الاول حتى الاخر. فوق 20 سنة وحنا كنصوتوا على هاد الناس، ما كاينش حتى حق ولا حمق والو. حنا عايشين في غيسه، حنا كلشي مكرفس، حنا وولادنا. قلنا لهم عاد الطريق، قالك ما ندوزوها لا منا ولا منا، سيروا فين ما بغيتو. قال لك اسيدي نتوما ما كاينش في هذه الخريطة كاع، نتوما ما تابعناش لينا. قلنا لهم السبب، ما بغاو يعطيونا لا سبب لا والو. قال لك اسيدي دبروا محاينكم، نتوما ما تابعنش لينا حنا كاع، ماشي في الجهة ديالنا. قال لك ولاني وقت الصوت كيجيو حنا الاولين عندنا بينا كيبداو شي حاجة اخرى راه ما كاينش. كتقول له صوب لي الطريق، تيقول لك اخويا انا ما نصاوبها لا من لا من، اللي في جهدك ديرو. بالنسبة للوليدات ديال المدرسة دابا؟ وليدات ديال المدرسة كلشي مرمد، كيقاطعوا في الغيسه، حابسين من المدرسة في هاد الشتا. موسم الشتا ولادنا راه ما كيقراوش موسم الشتا كامل، لان ما الطريق مقطوعة. ملي غيدوزوا هاد الناس؟ ما كاينش ملي غيدوزوا. حاله واحد الحالة، واحد الغرقه ساكن فيها حنا، ما تبغيهاش حتى اليهود، ما تبغيها لا اليهود ولا المسلمين. شوف كاميرا، شوف الدنيا كي دايرة. يعني هاد الناس قال لك اسيدي سيروا موتوا ولا دبروا لمحاينكم، حنا ما عندنا بكم علاقة. اللي كنمشيو لعندو تيقول لك دبر راسك، لا بالنسبة للرئيس ديال الجماعة ولا العضو ديالنا، حتى واحد ما بغى يسمع لينا. هادي فوق 20 سنة اللي ونهار كيجي الصوت راه كاين اللي خدام في طنجه، في تطوان، في مراكش كيجي الصوت. وراه حنايا كنجيو لهنايا في اي واحد وكنتجمعوا هنايا ويجيو حنا الاولين اللي سبقونا هنا، وبالترحميل وبالتحليل وبهذا، وحنا كنصوتوا بدون بشي حاجة. هاد الناس هادو ناس ديالنا من السبعينات، وحنا بحال هكا في هاد التكرفيصه هادي، ها وليداتنا حابسين، حتى واحد ما كينجح، مالو الله اعلم، ما كيقراوش، ما كاينش اللي كيفكر فينا. هنا المراة مريضه هزيناها على ظهرنا حتى ال chantier، حتى الدوار فوق 5 كيلومتر غادي نهزناها. المراة ملويه، ما غوتنا على منين ندخل المركوب والو، ما منين عدوز ما كاينش. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، ورا المنكر. ما تنساش تشارك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد من جريدة المساء نيوز.